السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ازيكم يا سنة أولى؟ النهاردة بإذن الله هنكمل الجزء الأخير في درسنا نهر النيل والحضارات القديمة في أفريقيا. بالنسبة لآخر حضارتين وهم حضارة أكسوم وحضارة قرطاج. بالنسبة لحضارة أكسوم فهي بسيطة جدا، يعني كل اللي احنا هنتكلم عنه إن الحضارة دي امتدت أو المكان اللي انتشرت فيه في شرق أفريقيا، يعني كده في دولتين أريتريا وأثيوبيا اللي موجودين حاليا في المكان ده، زائد إن الدولة دي أو الحضارة دي اشتهرت بالنشاط التجاري لأنه كان ليه دور بارز في قيام حضارة أكسوم، وكانت طبعا بمثابة مركز تجاري قوي جدا، ولأنه كان ملتقى العديد من الطرق التجارية. كان بالنسبة لهم الذهب والعاج والعطور والتوابل من أبرز صادرات وأعلاها قيمة اقتصادية. بجانب اهتمامهم للتجارة، لأ هم كانوا مهتمين بباقي الحرف، يعني زي كده الزراعة وتربية الحيوانات. طبعا بالنسبة لحضارة أكسوم كانت مشهورة جدا بصناعة الفخار وزخرفته، وكمان كانت معروفة أو مشهورة بصناعة الزجاج. دي كده ببساطة حضارة أكسوم. أما بالنسبة للحضارة الأخيرة وهي حضارة قرطاج اللي موجودة في تونس حاليا، اللي موجودة على ساحل شمال أفريقيا. طب بالنسبة لنشأة حضارة قرطاج فبيرجع الفضل لنشأة الحضارة دي إلى ناس كده بنسميهم الفينيقيين. ومين هم من الفينيقيين؟ يعني هم من أول ناس استقروا وأقاموا على الشريط الساحلي كده اللي موجود لسوريا وساحل فلسطين ولبنان. كل الناس اللي استقرت أو كل الناس اللي بدأت العيش إن هي تعيش على الساحل اللي موجود في سوريا وفلسطين ولبنان بنسميهم فينيقيين. فيرجع الفضل للفينيقيين دول إن هم من أسسوا حضارة قرطاج اللي موجودة في مدينة مدينة تونس حاليا. طبعا بالنسبة لحضارة قرطاج فاحنا ليه سميناها حضارة قرطاج؟ لأنها تأسست في مدينة قرطاج اللي موجودة على البحر المتوسط. إيه الهدف؟ إن الفينيقيين ينشئوا حضارة أو ينشئوا مدينة على ساحل البحر المتوسط في المكان ده. بهدف إيه؟ بهدف تأمين كل الرحلات التجارية اللي كانوا بيقوموا بيها من فينيقيا إلى أسبانيا. يعني هنا أنا عندي سؤال، بما تفسر أنشأ أو أسس الفينيقيين مدينة قرطاج على البحر المتوسط، إيه الهدف منها؟ بهدف تأمين رحلاتهم التجارية من فينيقيا إلى أسبانيا. طب إيه النتائج اللي ترتبت على ده فيما بعد؟ يعني هم خلاص أنشأوا مدينة قرطاج، إيه اللي ترتب عليه؟ إن الموقع الاستراتيجي لمدينة قرطاج في منتصف طريق التجارة بين مدن شرق وغرب البحر المتوسط ده ادالها قيمة إن هي قويت، أصبحت ذات شأن عالي مع مرور الزمن، واستقلت عن فينيقيا وكونت مملكة ليها مستقلة قوية طبعا. وحكمت قرطاج معظم ساحل شمال أفريقيا، ومش بس كده لأ، كمان وبعض جزر البحر المتوسط. فده كان نتيجة إن طبعا الفينيقيين أنشأوا مدينة قرطاج على البحر المتوسط، والمكان ده ما كانش موقع وخلاص كده، لأ ده كان موقع متميز وكان موقع استراتيجي. علشان كده ترتبت عليه النتائج دي، إن مدينة قرطاج كانت مع مرور الزمن استقلت عن فينيقيا نهائي وكونت مملكة مستقلة بيها، زائد إن قرطاج استطاعت إن هي تحكم معظم ساحل شمال أفريقيا. ومش بس كده لأ، كمان وحكمت بعض الجزر الموجودة في البحر المتوسط. طبعا بالنسبة لحضارة قرطاج هنلاحظ إن هي مختلفة تماما عن باقي الحضارات اللي احنا ذكرناها. ليه؟ لأن حضارة قرطاج يعني هي أنشأت أو أقيمت على البحر المتوسط، إنما حضارة مصر وأكسوم وكوش كلهم ارتبطوا بنهر النيل، لأنهم أقاموا أو أقيموا على نهر النيل.